Enough is enough. جربت المستحيل تلاقي شاب، بس no way. انه فهمنا الشباب برا، بس ما في حدا هون. بعدين ما تركت شي ما عملته بحالي، la poitrine، les cheveux، le nez، ليكي شو طالع naturel. خلص موضوع الشباب كله طلع من مناخيري. Bazombie, let the good times roll.